طابت أوقاتكم يا أخوان، عمرك تسألت عن مدى قوة الأسلحة النووية وكيف تعمل؟ تم اكتشاف الطاقة النووية صدفة، ولا تستغرب يا صاحبي، فكثير من الاكتشافات المهمة حدثت صدفة زي البلاستيك والبنسلين والمطاط المقوى. كانت العالمة ليزا مايتنر تجري تجارب حول الأنواع المختلفة لإشعاعات المواد مع مساعدها هان، ولاحظوا أنه إذا تم قصف، وهذا اللفظ العلمي للعملية، عنصر اليورانيوم بالنيترونات ستضمحل إشعاعيا أو تطلق جسيمات أقل وزنا منها. لكن مايتنر اضطرت للرحيل عن ألمانيا بسبب أصولها اليهودية في خضم الحرب العالمية الثانية، وحاولت دراسة هذا الإضمحلال الإشعاعي في السويد، وظل مساعدها هان يجري تجارب بألمانيا إلى أن وصلت إلى التفسير اللي غير العالم، اللي يصير إن ذرة اليورانيوم 235 عندما تقصف بالنيترونات ستنشطر إلى ذرتي أقل وزنا منها وهي الكريبتون والباريوم. هذا الانشطار يصدر طاقة مهولة جدا. بعد ما نشرت هذا الاكتشاف بمجلة نيتشر العلمية وحذرت بأن هذه الطاقة قد تكون لها استخدامات مدمرة، فزع العلماء الأمريكان وطلبوا من أينشتاين بأن يشرح لروزفلت الرئيس الأمريكي آنذاك مدى خطورة الموضوع، خصوصا أن النازيين عندهم خبر. وهنا بدأ مشروع منهاتن لصناعة قنبلتين ذرية تقصف على اليابان، الولد الصغير على هيروشيما والرجل السمين على ناغازاكي. لا جد كذا سموهم. عشان نشوف مدى قوة الانفجار، تخيل معي أن أطول برج بالعالم طوله 830 متر، والغيمة اللي تولدت من قنبلة هيروشيما وصلت لفوق 7000 متر، ولكن تتخيل أن ارتفاع قمة إيفرست الأعلى بالعالم فوق 8000 متر. والفظيع أنه بعد الحرب العالمية استمر الروس والأمريكان بالتجارب النووية لفرض الهيمنة أثناء الحرب الباردة، فبدأت أمريكا بالخمسينات بقنبلتها كاسيلو برافو اللي وصل ارتفاعها إلى قرابة 40,000 متر، يعني قائد طائرة SR-71 بلاك بيرد ما راح يشوف الطريق، وهذه أعلى طائرة تحلق بهذا الارتفاع أو على الأقل هذا المعلن. لكن الروس ما كانوا منبهرين بهذا الرقم، فطوروا قنبلة تسار بومبا بالستينات اللي وصل ارتفاعها فوق 60,000 متر، واللي كانت تعادل 50 ميجا طن من الTNT. بعد ذلك منعت التجارب النووية عام 96 في معاهدة الحظر الشامل للتجارب النووية. الغريب بالموضوع أنه بعد الحرب العالمية سلمت جائزة نوبل فقط لأوتو هان مساعد مايتنر لجهوده بالتجارب، وبعد وفاة مايتنر يبدو لي أنبهم ضميرهم فسموا أحد العناصر باسمها، فكما قيل الناس لا ينصفون الحي بينهم حتى إذا توارى عنهم وندموا.